كيخلع. شوف تبارك الله هاد العجل هذا قداش. شوف les amis، السلام عليكم، صباح الخير. المهم غادي نبدا لكم الفيديو ديال اليوم بشكرا شكرا شكرا بزاف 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 على التفاعل ديالكم في الفيديو اللي قبل وعلى الكومونتيرات الزوينين ديالكم. صراحة راه 99.99% كومونتيرات كلهم زوينين، كلهم ادعية مزيانين، شكرا بزاف. كاين واحد 0.01 اللي كومونتيرات ديالهم ما كانوش زوينين. المهم غادي نقول لكم من حقهم يقولوا اللي بغاو، هذا ما كان الاخوان. المهم اليوم الحد ما كاين حد، جالس في الدار، ريان كيلعب مع مو. قلت نمشي ندير حصة في la salle، وملي نرجع من la salle غنديهم لواحد المعرض. المهم باش ما نحرقش عليكم المراحل، غنديرهم لواحد المعرض فيه الالعاب، فيه الحيوانات وهذا. المهم كاين هنا ما بعيدش عليا. المهم غادي نمشيو la salle دابا، غادي نديرو حصة، ما عرفتش شنو هي الحصة اللي غندير، نمشي نشوف على قبل les machines اللي خاويين، ومن بعد نجي للدار ندوش ناكل ونهز ريان ويانيس وامو ونمشيو نديرو شي جولة تما. المهم نكتشفوا داك الشيء مجموعين انا وياكم. المهم بلا ما نطول عليكم نتشوفوا من واحد شوية، ما تزابيوش. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with. Now they looking nervously, and I don't really. ريان كي غنمشيو؟ What have we doing? How not clean out the bathroom. اوه غنمشيو نشوفوا العود. المهم واحد البلاصة دايرين فيها واقيلا الخيوله، عرفتي داك الشكل ديال الخيل الكبير اللي كيكون كبير في الحجم ديالو، ولكن معنا عامر في الطوموبيل. شوف ماشي باركي هنا، باركينا بعيد وخصنا نضربوا واحد الطواله تقريبا. اجي اجي اجي، لا تقريبا بويا ربي بيمشي عند مو تقريبا شي 700 متر حتى الكيلومتر. حنا شادين الطريق. شحفت دابا ريان شافني لبست الصباط هذا على قبل البرد، قال لك حتى هو بغاة. ريان مين تكون it's meer mooier dan jou. صباطي زوين، صباطك لا. المهم حنا غاديين 10 دقائق تقريبا ونوصلوا تما ونبارطاجي معكم داكشي اللي غنشوفو. يلا زيد. قال لي واش نجريو؟ سير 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 سير. ريان؟ Hey, doe maar. Niks, kleine tandjes. Nee. Oh, kijk, nog een paard. Ja, kom. ما خافش منهم، انا صاحبي غادي يخاف منهم. انا ما زعمتش ندير يدي ليهم. شوف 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 تبارك الله واحد قداش. هذا راه باقي صغير. شوف ال muscle ديالو من الظهر كي داير. هذا الشكل ديالو بحال شي حمار. Slapen. داكشي داكشي. هادي عجوله باقي صغار هادي، لكن شوف تبارك الله قداش. Slapen. Ja, ze slapen. ريان شنو هذا؟ Goeie. Eier. لا، هذاك شنو هذا؟ Zijn eier. Nee, beter niet. قال لي واش نمسو، قلت له ديرو. Is dat paard aan? Dat is niet paard. شوف تبارك الله، شوف. هادو هما العجول هذا اللي كيعجبني. Oké? Nee. Oké. راه تبارك الله واحد الحجم راه كبير بزاف، راه ما عرفتش واش غادي تقدروا تكونوا كتشوفوه في الكاميرا كيف كنشوفوهم انا دابا. وراه تبارك الله راه واحد الضخامه، راه ما يمكنش. هادو كبار كبار بزاف، ولكن كيبانوا ضعاف، فهمت؟ ما كيبانش داك الضخامه اللي عند هادوك الاخرين بحال هذاك. شوف شوف شو هذا، تبارك الله، هذا راه ما يمكنش. Ziet de papa koe? Dat is papa, ja. سير. شو تبارك الله هاد العجل هذا قداش، شوف شو ال muscle كيبان لك، شوف. Die koe ei. هذا راه غير راسو دوز به العيد. Ja سير. قال لي واش نمسهم؟ هذا ما زعلش، نخليه يمشي يمسهم. Ja, doe maar. Wat is dat? Heeft pijn. Ja. Oh, heb je plakketje? Nee. يلا سير. انا خايف غير يعطيه شي واحد شي ركله. سير عطيه ياكل، سير. هياكل لك صباعك. هاك هاك. عطيه. ايوا niet meer, heeft genoeg. صافي شبع. De grote paard. ما باش ياكل ليه. Die, oké, dit laat die zijn. هذا واحد النوع ديال العود، تبارك الله، عرفتي قداش. شو هي رجليه؟ والله راسو عرفتي قداش مقارنة مع يديه. هذا كلهم واحد الراس، النوع ديال العود كبير كبير بزاف. صح، غادي تلعب فادي دابا. قال لي بغى يلعب فادي، ولكن انا شاك فيه غادي يكون خايب. Zeker؟ Nee. Ja. اه. Ja. راه كتجري بالزربه. هادشي خايف منه، والله انت خايف منه. ما عنديش مع شي حاجه فيها بحال هكا تاع الصوره. ها هاي. أوه. أوه. هادشي كيخلع. أوه. دابا راه باقي ما غاديش بالزربه، ولكن كنحس براسي كنزلق. اوه، هاي بدات كتزربي. انا حيد التليفون. انا كيبيعوا كلشي، حتى الحطب كيتباع. 370 Ik heb dan nog zo'n heerlijke koekjes. Voilà. فكرني هنا بدوك السواق ديال كنقول في المغرب، سوق الحد، امحيريش، والله الا بحالو. تحت الطوموبيلات كيتباعوا هنا الفرماج. تعقلوا الخوت على هادو اللي كيداروا في اليد، تصايبوا في البحر. هادوك كيبيعوهم بزاف دوك المكسيكيين اللي كاينين هنا، ولا كثيرين مفرشين هنا، كيبيعوا كثرة الحوايج. اوه، Goed zo, mijn elkaar goed. كيف خاي واقف بحال هكا كيتسنى في غتشد فيه معكاز. أوه. يلا اش شنو ربحتي؟ نشوف ما هكاك. اوه ربح كابوس، ربح كابوس، وربح واحد الموتور حتى هو. المهم الخوت، حنا غاديين للدار وكتشوفوا بدا كيظلم الحال. ريان وخويا نيس خصنا ينعسوا. هذا خصنا نضربوها حتى ديك الطوال، هذيك كيلومتر ونص ماشيين على الاقدام، البلاصة اللي حطينا الطوموبيل. المهم الاخوان، هذا ما كنتمنى الفيديو يكون عجبكم. ما تنساوش تدخلوا ليا واحد like وتابعوني في الفيسبوك وتابعوني حتى في اليوتيوب. هذا الفيديو غنحطو في اليوتيوب. هذا ما كان الاخوان، تهلاو ليا في رزقكم. السلام عليكم.